سيادة المحافظ. طيب. بخصوص المقاطعة مال المنتسبين شهيد وسام. هسه تطلع القطعة مال بابا ولا يهمك. يعني انتم اكو عندكم ضباط راجعين ويا مهند وماشيين بيها، هي لانه مشكلتها كانت الدفاع، عقارات الدولة، وبعدين احنا علينا افرازها لكم وماشيين بيها. صدقني يعني هذه صح يجوز تاخرت من الدوائر البقيه، بس احنا كمحافظه ماشيين بالموضوع وهي لكم بالنتيجة المنتسبي وزارة الدفاع. استاذ، يعني بخصوص 4000 منتسب. اعرف والله، صدقني انا مشيت بيها، صدقني مشيت بيها بالحكومة السابقة واجى السيد رئيس وزراء وهم كلفنا ومشينا بالموضوع، والاخ رئيس اركان بالعكس جدا متعاون بهذا الموضوع من عقارات دولة انه ونمشي. يعني نستبشر منك خير سيادة المحافظ. تدلل حبيبي، الله يحفظك. ممنون.